تابعوا مسلسلتي الجزء الثاني برمضان. استعدوا، قرقور دخل حيور، اختصاص اللحم العراقي مقطع بساطور. تعال داري شباب هنا، تعالوا يمي. هذا برمضان 19 شيش مشكل 30,000. شيش كباب لحم، باسطرمه، شيش كباب دجاج، بيض غنم، سجق لحم، قلب عمار قلبك تعبان والله، 2 تكه لحم، خلي يقصون عمي من الفخذ ليه، 2 شلاب تكه دجاج، 2 معلاق حلولو احمر عمي مو جغد هذا، وسجق دجاج ب30,000 بحيور يم قرقور. قرقور حضر لي السحور، خلصنا الفطور. هسه مرحلة الشوي يم قرقور، احلى فطور واحلى سحور، احسن ما يروح اماكن غالية عمي عليه من 19 شيش ب30,000. شماطه طويل عمار من السولف بالكباب قلت تحتاني وشوية لي يابا، مو اسمه فستق، اسمه pistachio. هاي ما مطرق اخوي عمار، الكباب يطلع خيوط. تعال جربك للتسعينات. حار بحار. طق لا يبرد. الخبز حار بحار هنا، لزقها بالعين الاخيرة. والله كله يمشي لك. ليش انا شو مسوي لك عمار؟ هذا الطابق مال اهلنا. يلا شباب فردوا، كل واحد ياخذ لي عجبه. سجق دجاج، بخلي الدجاج طعمه كأنه لحم من قد ما طيب. كباب اللحم. هاي كلاوي. كلاوي ما انا مثقف. شنو تكه؟ ولقيته حلولو احمر، الحلولو. الحلولو احمر. صدق اطيب حلولو ما قلب ما مال للغير. ما ادري قلبي نص استوى. شهيتوني بالاكل وكلت، ما اتحمل انا ما اتحمل. حيور مقابي شارع ابو عبير قرقور.